Assalamu alaikum. Sheikh Al-Yawm Yawmul Jumu'ah. Date 29 August year 2025. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Inta Sadiqa Baba Mama fi Jannat. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ana fi dua fi kulli Jumu'ah. Bangladesh Muslim Nur Masjid. Nafariju dua Nafariji fi Tabligh. أنا في دعاء مع كل مسلم في بنغلاديش نور مسجد إنت صديقة بابا ماما في جنة الحمد لله رب العالمين الحمد لله كمان إنت آتي فلوس سليمان آتي مسجد خدمة نفر الحمد لله رب العالمين الله كريم إنت في دعاء إنت صديقة في دعاء إن شاء الله الحمد لله مسجد نديم كل مسلم في دعاء شيخ انت في دعاء كل مسلم في دعاء الله كريم الله معك بارك الله في حياتكم وأموالكم وأولادكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته